حبايبي يا مواطنين يا مسلمين يا مستمعين يا مشاهدين، في رزنامة اسمها التقويم الهاشمي تنباع بليرة بالمكتبات. يا جماعة مشان الله اشتروها، طلوا على أي ورقة وتأكدوا لحالكم إنه الإسلام إجا قبل 1435 سنة، يعني مش من شهر وجاي، حتى ما تعرفوا أسهل أمور العبادات. كمان يا حبايبي يا قلبي، مش بس تشوفوا شيخ لابس لفة هروب نفس الأسئلة، يعني بعدها بتنسى أسئلتكم من أيام معركة أحد. والله في أمور أهم وفي قضايا مصيرية تستناها الأمة، ويا ريت تأخذوا رأي الشرع فيها. يعني من أيام ما كان عندنا تلفزيون توشيبا أبو 3 طقات، وعمال ما تيجي عندنا غيرها نربط الأنتين بقلن زيت قلي فاضي، بعرف شو السر بس هيك كانت، والأسئلة نفس الأسئلة. مشان هيك وعشان أوفر عليكم بدي أجرد لكم كل الأسئلة المتوقعة والمقترحة لهذا العام عشان ما ترجعوا تسألوها مرة ثانية. بسم الله. أول شيء، قطرة العين ما بتفطر، فتوى ابن تيمية وابن باز وابن عثيمين الله يرحمهم. الكحل ما بفطر كمان حسب ابن تيمية وابن باز وابن عثيمين، بس يعني مش لاقي واحد يتشحل ويطلع الصبح على الناس، يعني عادي بدون شحل تزبط معك. قطرة الإذن ما بتفطرش، بخاخ الربو بفطرش، التحاميل حيشاكم هالطاري بتفطرش، بخاخ الأكسجين بفطرش، إبر الأنسولين بتفطرش، إبر البنسلين كمان ما بتفطرش، شم العطر بفطرش، رش على الجلد بفطرش، تحليل الدم ما بفطرش، السباحة والغوص طبعا ما فيش عندنا مي بتفطرش، المضمضة بتفطرش بس مش تروح تطرق على نص البريق وتقول مضمضة هاي. قطرة الخشم بتفطرش، مطر البراطم كمان ما بفطرش، المسواك العادي بدون نكهات اللي بنباع بالمحلات هذا بفطرش، بس مش تجيب واحد نعنع وظلك تصبط فيه للصبح، هذا بفطر هيك. شلع الطاحونة، الترعيف بفطرش، دواء الغرغرة ما بفطرش، معجون الاسنان ما بفطرش، المراجع عن قصد وبدون لا عن قصد بتفطر بس بدون قصد ما بتفطرش، الأبر الوريدية والعضلية والجلدية بتفطرش. ماشي اتفقنا؟ خلص مش ترجعوا تسألوهم نفس الأسئلة. بس اللي بفطر عاد الأبر المغذية، المراجعة عن قصد مش انك تفطر تقول والله انا مريض ومش قادر، لزقات النيكوتين بتفطر، المالبورو الابيض بفطر، المالبورو الاحمر بفطر، القلواز، الوينستون، كل السكاير بتفطر، شم البخور بفطر، المقلوب على باذنجان والله بتفطر، المقلوب على زهره كمان كل الائمه قالوا بتفطر. هاي الاسئله بتتكرر كل سنه وجاوبناكم عليها. ظل شيء العام الماضي والله يا جماعه سمعتوا باذني هاي، واحد بيقول يا شيخ والله اني بعطش برمضان. بالله عليك هذا سؤال؟ يعني شو متوقع يفتي لك تشرب لتر ونص 7 اب ويقول لك كمل صيامك؟ لا، في واحد سأل اني بس اقف بدوخ يا شيخ شو اسوي؟ شو تسوي يا زلمه؟ لا تقف، ايش ما بتدوخش؟ كمان يا حبيبي يا قلبي الامه العربيه كلها لو تقف بتدوخ، يعني ايش معناها هي وقفت عليك؟ واحد بيسأل ما حكم لمس الكولر في نهار رمضان من غير قصد؟ يا زلمه شو هالسؤال؟ ما حكم لحس الاصبع عن تطبيق حبة القطايف؟ يا زلمه عادي عادي عادي، هاتن الثقيل، يعني هذول كلهن جوجلهن بيطلعن لحالهن، يعني ما فيش داعي تسأل شيخ عليها. والكهاتون اللي ما بتجوجل مشان الله، يعني ببوس ايديكم يا جماعه ركزوا بالمهم. اسالوا الشيوخ مثلا شو حكم سرقه البلد وافلاسها وايصال مديونيتها ل 27 مليار؟ ما حكم من يورث المناصب الحكوميه لابناء الذوات ويحرم ابناء الفقراء؟ يعني خليها بالفصحى كمان عشان توجعهم. ما حكم من ابتلع الموازنه عامدا متعمدا في نهار رمضان وشوال وذو القعده وذو الحجه وذو الشحده؟ اسالوا هيك شغلات.